ما كنتفاهمش مع الرجال. ياك، حيت عقلتي شوية صعيبه. هذا ما كان. كيفاش صعيبه؟ غير قاصحه. ماشي قاصحه. عصبية. عصبيه، واصلا خاص يكون هذا الوقت تبدلات، يعني الوقت ديالك خاصك تعرف مع من دوزها. فهمتي؟ يعني لما تهدي قلبك. لما تهدي قلبك، حيت الانسان ملي كيدوز شي حوايج وكيتصدم في الانسان اللي عطاه اي حاجه، c'est bon، ما كيبقى عندك والو. يعني الانسان اللي الكانه، ما كيبقاش عندك الكانه وما كتبقاش عندك الخاطر. يعني صعيب تعطي قلبك لشي واحد. آه، صعيب. ياك؟ صعيب، وانا عقليتي صعيبة ونفسي وقتي غالي، وخاص نعرف لمن نعطيه، لمن يستاهل. يعني الوقت ديالك غالي. ما وقت يعني ديالي خص اللي غالي. يستهلك. واه. ياك؟ واه، انت ملاليه؟ آه، مغربية بنكهه جزائريه. جزائريه؟ ماشي، الوالدة اللي جزائريه، ماشي تبارك انا. الله اختي، يعني اش غنقول لك، يعني انت نيشان نيشان. عندي direct. direct. عندي النيف كما يقولوا الشاويه. النيف، ولا كان هو زعما direct؟ لا عنده direct مرحبا. مرحبا. ولكن خاص نشوف العقليه، حيت دابا هذا الوقت ولاو غير البعالك الصغار. ولاو غير البعالك. تلقى راجل وعقليته بحال الدري الصغير. ياك؟ زعما ماشي هذاك راجل وعقليته بحال الدري الصغير، زعما تيدلع على المراة اللي تيبغي ولا البنت اللي تيبغي. ما نقولوش هكاك، زعما راه هذيك الخنات ديال ما بين المراة والراجل. لا لا، خاص البنت ترد البال لراسها، وحتى البنات فيهم اللي زوينين وفيهم اللي خايبين، ماشي كلشي خايب. وشحال بغيتي في الراجل يكون في السن ديالو مثلا؟ ما كيهمنيش السن، تكون العقلية ديالو صاي. واخا 60 عام؟ لا لا، ماشي 60 عام. ويلي، ما عنديش ولا 60 عام، تلقى ça va bien، تلقى يلا تلقى عقليته، يلا تلقى ولا 20 عام؟ 20 عام هو باقي دري صغير. يعني ما يقدش عليك. ويقدر يكون واحد عنده 60 عام وعقليته برهوشه، ودري اللي عنده 20 عام تكون عقليته الله يبارك زوينه. الراجل هو اللي خصو يكون قد بالمسؤوليه. قد المسؤوليه، يكون تبارك الله عليه على بال. على بال. على بال. عندك هضره لهجويه ديال المغرب، ما بين المغربية والجزائريه. عندك شي اغنية جزائريه؟ والله العظيم. عندي، ولكن قوليها، قوليها. ما غنعرفش نغني. لا بالعكس، انت تبارك الله صوتك زوين وبزاف، غني. واخويا دابا انا غنتلف مع الكاميرا ما وداك تلفيش، بالعكس، انت عاديه، حاجة حديا شويه. انا نغمض عيني وغمضي، لا غمض. تكلم البندير، تكلم ايديا، ويا الروح لوراس بلاد الشاويه. صافي، بارك عليك. الشاويه، شكرا. الشاويه هذه ماشي جزائريه هذه. الشاويه. مغربية. انا مغربية ودكاليه، اصلي دكالي. وتحياتي للناس الشاويه، ناس الجزائر. شكرا نحبهم. بزاف. بزاف.